يبدأ سيف الدين يومه صباحا باكرا، لا يغادر المنزل إلا بعد الاطمئنان على عصافيره. يتفقد طعامها وماءها وصحتها، فالعصافير كائنات تحتاج إلى عناية دقيقة ومتقنة. أول مرة كنت شفت شي طيور في الزنقة الإخوان، عجبوني صافي برزت الوالد تاخذ لي الطيورة، وبقى العشق عندي منذ الطفولة، وبقى عندي مع هاد الهواية. قاطعتها واحد المدة طويلة بسبب الدراسة، ومن بعد الدراسة توجهت لها وخديتها كهواية وبديت فيها، والحمد لله ولات كتعطيني إنتاج منها وكنستافد منها ماديا. سيف الدين خلق لنفسه هواية هروبا من الفراغ، فاختار تربية الطيور والعناية بها، هواية جعلته يرتبط وجدانيا بالعصافير ويجعل منها أنيسا له في كل وقت وحين، فيسعد بتقديم الأكل لها وتفقد حالها. يعني هادو مواليد بنقريش إنتاج رحامنا، إنتاج بنقريش، يعني العقد ديالي خصو يشدو من بنقريش. الحمد لله. جا هذه هواية ديالي، العشق ديالي، والحمد لله حنا مستمرين منها واستفدنا من الإخوان ديالنا اللي التقينا معهم في السوق رحامنا اللي أسسناه، والحمد لله استفدنا منهم كثير، وحنايا حتى حنا كيستافدوا منا الناس، وغادي نحن مستفيدين ومفيدين في نفس الوقت. يتآلف الإنسان مع عالم الحيوان حد الاندماج فيه، ينسيه ذلك بعضا من مشاكل الحياة وهمومها. هنا لا يصبح الحيوان مجرد ملاذ للإنسان، بل صاحبا وصديقا.